السلام عليكم اصدقائي. ان شاء الله غنكملوا التيدي ديال لا سيري 1 ان شاء الله. دونك راه ديجا كنت كملت لكم ليكزيرسيس 3 و 5. دونك انا بادي بواحد الترتيب اللي هو معين. مازال دابا غنكمل لكم ان شاء الله ليكزيرسيس 4 و ليكزيرسيس 6 ولا قدني الوقت نكمل حتى ليكزيرسيس 7 ان شاء الله. دونك غنديروا اكزرسيس 4 وغنتبعوا ليكزرسيس 6 وليكزرسيس 7 وعاد غنرجع لي سوماسيون دو غايمل هذوك هما غنخليهم من الاخرين. بداو بهذا الشيء هذا بعدا. دونك بداو بليكزرسيس 4. اكزرسيس 4 دونك هاد ليكزرسيس عطاك ديكومبوزي اون élément simple la fraction rationnelle f de t عطاك f de t égale 1 sur t facteur de 1 plus t carré. Donc هذه فيها deux méthodes. هذه méthode 1 و méthode 2. Donc méthode 1 voilà méthode 1. méthode 1 إلا لاحظتوا هنا عندي 1 بلس تي كاري وعندي الفوق 1. دونك غنزيد تي كاري ونقص تي كاري. دونك اف دو تي غتولي 1 بلس لو تي او كاري موان لو تي او كاري سور تي فاكتور دو 1 بلس تي كاري. دونك مزيان. دابا الا لاحظتوا كاين واحد التفريق هنا. يمكن لي نفرق سا سور سا موان سا سور سا. دونك اف دو تي égale 1 plus t carré sur ça غتمشي 1 plus t carré sur 1 plus t carré غتمشي غتبقى 1 sur t. دونك ملي غنديرو هادي على هادي غتسامبليفا لينا هاد لو تيرم موان t carré sur t فاكتور دو 1 plus t carré. عاوتاني غيتسامبليفا واحد t مع هاد t. دونك شنو غنلقاو 1 sur t موان t sur 1 plus le t au carré. دونك هادي هي f de t. هذه هي لا ديكومبوزيسيون ديال اف دو تي. دونك ميثود 2 هي اللي كنعرفوا. ميثود 2 لا ميثود 2 هي اللي كنعرفوا. لا ميثود 2 هي كتشدوا هاد لا فراكسيون اف دو تي ايغال 1 سور تي فاكتور دو 1 بلس تي او كاري تنديروا ايغال كوا ايغال. دونك هادي نقسموها ل تي بلس كيلكو شوز 1 بلس تي او كاري. دونك تي شنو هي لو دوغري؟ شنو هو لو دوغري ديال تي؟ لو دوغري ديال تي سي 1. دونك لو دوغري ديال البسط خاص يكون 0. دونك سي اون كونستانت. دونك هذه الدوغري ديالها 2. دونك هذا خاص يكون 1. ديما الا كان الدوغري ديالها هذا ان هذا غيكون ان موان 1. دونك غتولي عندنا دوغري 1 شنو هو بي فوا تي بلس ان كونستانت. دونك اون دي دابا نحددوا ا و بي و سي. باش نحددوهم كاين طرق بزاف. دونك الا بغينا نحددوا ا اون فا ملتيبلي كلشي بار تي يعني اون ملتيبلي بار تي يعني غنحسبوا تي اف دو تي ايغال هادشي تي مع تي غتولي 1 سور 1 بلس تي او كاري تري بيان ايغال ا بلس ضربنا هادي في تي غتمشي تي مع تي ولات ا. دونك بلس بي تي بلس سي فوا تي سور 1 بلس تي كاري. دونك الا بغينا هاد لو تيرم هذا يمشي تي فين خصها تمشي؟ اون بوز تي يعني تي الا كانت كتساوي الصفر امبليك يعني بحال غنحسب اف دو زيرو ديال هادو يعني غنحسب يعني اف الصوره ديال هادي في الصفر. دونك يعني غتولي لي 1 سور 1 بلس 0 سي 1 ايغال ا. دونك ا ايغال 1 ا ايغال 1. دابا باش نحددو السي on calcule la limite de t fois f de t quand t tend vers plus l'infini implique donc il a multiplié par t هنا donc غتولي عندنا t sur t au cube اكبر درجه هنا هي t au cube t à la puissance 3 donc égal à 0 t على t اس 3 في الانفيني هي 0. دونك هنايا الا ضربنا في t وقسمنا غتمشي t مع t تبقى a بلس بي تي كاري سور تي كاري هي بي بلس بي. دونك سا سامبليك ان بي ايغال موان ا بي ايغال موان ا لقيناها هي 1 دونك هذه موان 1. دونك بي ايغال موان 1. نتمنى يكون هاد لي زيتاب باينين.
دونك غنمسح هذه. دونك دابا لقينا بي موان زاد. باش نحددو السي ساهله، باش نحددو السي نقدروا نملتيبليو بار 1 بلس دي كاري كلشي، نقدروا نحطوا تي ايكال 1 ولا ايكال 1، ولا بغيتو نضربوا في 1 بلس تي كلشي كاري المهم، ولا نحطوا تي ايكال 0 من احسن. نعطيو لا فالور شي فالور صغيره، ولكن تي 0 لا ما يمكنش حيت جات في المقام هنا خص تكون اكونديسيون تي تخالف الصفر جات في المقام. نعطيوها واحد، نعطيو باغ اكزومبل 1. دونك واحد على واحد هي واحد، دونك 1 دومي هي 1 sur 2 ايكال A sur 1 هي A plus B fois 1 c'est B plus C sur 1 plus 1 au carré هي 2. دونك هنا غيبقى لنا لانكوني ديالنا هو السي. علاش؟ حيت بي و A عندنا. دونك نضرب كلشي في جوج باش نحيد هذه، غتبقى ليا A 1 ايكال 2A plus B plus C implique شنو باغيين حنا؟ باغيين سي. سي ايكال 1 moins جوج A moins B. دونك remplace A et B. A égale à 1, donc il y a 1 moins juge moins B moins 1, il y a plus 1. Donc 1 moins 2 c'est moins 1, moins 1 plus 1 c'est 0, donc c'est égal à 0. Donc on va rejoindre l'expression de l'alqaïna. Donc f de t finalement, A égale à 1, donc 1 sur t. هذه 0 c'est égal à 0, donc b moins 1 غتخرج moins ديال t sur 1 plus t carré. دونك هذه ميثود طويله، داكشي علاش فضلت يعني نفضل انا نديرو الميثود الاولى اللي سهله. دونك بالنسبه هذا خاص بالسؤال الاول. دونك السؤال الثاني قال لك بصح هذا الشيء. السؤال الثاني في هذا ليكزيرسيس قال لك اون ديدوير، قال لك السؤال الثاني اللي هو بي ولا نسموه بي اون ديدوير لانتيغرال نسميوه حنا اي l'intégral de t ln de t sur 1 plus t carré le tout au carré d de t. ما عطاوناش لي بورم، دونك بغاوها البريميتيف. دونك البريميتيف دونك انا راه ديجا شرحتها لانتيغراسيون بار بارتي. كاينين انا كنستعمل واحد الطريقه اللي هي سهله. دونك انا في هذا المثال غنستعملهم بجوج، الطريقه اللي كديروا نتوما والطريقه اللي ساهله اللي كنستعملها انا، راه وريتها لكم في فيديو حيت شحال من واحد يكون ما فهمهاش. دونك دابا غنبقى نخدم بلي ميثود ديالكم نتوما باش كلشي يمشي معايا. دونك نبداو بالميثود. الميثود اللي تنخدم بها انا هي كالتالي: يو دي دو في لانتيغرال دو يو دي دو في هي اي فوا في موان لانتيغرال دو في دي دو اي. هذه هي اللي كنخدم بها انا. دونك هذه هي اللي كنخدم بها انا. شنو تندير؟ كنجي تندير اي. ها شنو تندير انا؟ خصني نرد على هذا الشكل يو دي دو في. دونك انا الالين غنخليها حيت ما عنديش الداله الاصليه ديال الالين. دونك تنخلي لانتيغرال الين دو تي، ولا كتستعملوا البيس اللي كنا تنديرو في الباك. دونك في لا ديريفي ديالاش كندير يو دي دو في. دونك هذه هي يو دي. هادشي اللي غيبقى لي هنا شنو غيبقى لي هنا؟ هو الاصليه ديال هذا اللي لاصق في الالين كنحطو هنا صافي. الا درنا الاصليه جينا درنا الاصليه ديال تي سور 1 بلس تي او كاري لو تو كاري. الاصليه ديالها شنو غندير؟ دونك لا ديريفي دو سا سي دو تي، يعني خصني دو نقسم على جوج. دونك الاصليه ديالها هي 1 دومي يو بريم على اي او كاري. يو بريم على هي موان 1 سور اي، هي موان 1 سور اي، هي موان 1 سور 1 بلس تي كاري هي هادي. دونك هادي هي اي. دونك الانتيغرال ديال اي بريم على اي او كاري، اي بريم على اي او كاري لا بريميتيف ديالها هي موان 1 سور اي. حتى الا شقينا هادي غنرجعوا لهادي. تري بيان. دونك هي هادي لا بريميتيف. دونك هي موان 1 دومي 1 سور 1 بلس تي او كاري. دونك هذه هي الطريقه اللي كنستعملها انا ساهله. دونك شاف لي زيكزام وفي الفيزيك مستقبلا ملي غتوصلوا لا فيزيك كوانتيك شي حاجه فيها الكالكول بزاف هذه غتسهل عليكم الحساب. دونك سا سي لو في. دونك نطبق القاعده ديالي اي فوا في بريميتيف. دونك اي ايكال اي فوا في سا فوا سا. دونك هي موان ln de t sur 2 facteur de 1 plus t au carré primitif moins l'intégrale de v de u. v de u. دونك في هي هادي. دونك غنخرج موان مع الموان بليس وهاد الاندومي غنخرجها واحد على جوج غتخرج. شنو غتبقى؟ في قلنا غتبقى هي 1 سور 1 بلس تي او كاري. دونك دي دو شنو هي دي دو؟ الشقاق ديال الين هي 1 على تي. 1 على تي دي دو تي
ديما لا قلنا اي بريم. شنو هي اي بريم؟ هي دي دو اي سير دي دو اكس اون جينيرال. دونك الا بغينا دي دو اي، حنا كنا باغيين دي دو اي موان لانتيغرال دو في دي دو اي. دي دو اي شنو تنديرو؟ هي اي بريم تنزيدو وحدها واحد دي دو اكس، هذاك الشيء زدت دي دو تي باش نشرح لكم. دونك مزيان. دابا هذه لا لاحظتوا شنو هي هذه؟ دونك هذه بريميتيف لقيناها تري بيان، هي هي البريميتيف ديال هذه. دونك موال ln de t sur 2 facteur de 1 plus t carré. دونك مزيان بلس 1 دومي. شنو هي هذه؟ اذا لاحظتوا هذه شنو هذه 1 فوا 1 سي 1. دونك يمكن لي نكتب على هذا الشكل. هذه تكتب على 1 سور تي فاكتور. دونك اون فا كونتينيو تقطع الفيديو. المهم دونك نكملوا. قلنا بلس 1 دومي، هذه عندنا لانتيغرال ديال هذه. دي شنو هي؟ هذه هي اف دو تي اللي درنا لها ديكومبوزيسيون اون ايليمون سامبل. دونك لانتيغرال دو اف دو تي دي دو تي. دونك نمشيو حنا فاش درنا لهذه، فاش درنا لها لا ديكومبوزيسيون. دونك غتولي لينا اي ايكال هي موان ln دو تي سور 2 فوا 1 بلس تي او كاري بلس 1 دومي. هذه فاش درنا لها لا ديكومبوزيسيون شنو عطاتنا؟ عطاتنا 1 سور تي موان قلنا الا زدنا هنا 1 بلس تي كاري ونقصنا موان 1 سور تي كاري. دونك 1 بلس تي كاري موان تي او كاري. دونك سا سي عطينا 1 سور تي تري بيان موان تي سور صافي. دونك موان تي سور موان تي سور 1 بلس تي كاري. هادشي كامل في دي تي، هادشي اللي عطانا قبيله. دونك هذه لا بريميتيف ديالها سهله. دونك اي ايكال فينالمون هذه نسميوها واحد بي باش ما نبقاش نكتبها. دونك هذه نسميوها بي. دونك غتعطينا واحد بي دو تي ولا المهم بي دو تي بلس 1 دومي. دونك هذه لا بريميتيف دو 1 سور تي هي ln دو تي لا فالور ابسولي موان 1 دومي في لانتيغرال دو تي سور 1 بلس تي كاري دي دو تي. دونك الا شقينا هذه غتعطيني دو تي. هذه دو تي يعني هذه شنو خصها جوج ونقسم على جوج هي 4 هنا. دونك اي ايكال بي دو تي بلس 1 دومي ln de la valeur absolue de t moins 1 sur 4. هنا هذه شنو هي دو تي؟ هي الشقاق ديال هذه. هاد دو تي هي الشقاق ديال 1 بلس تي كاري بريم. دونك اي بريم على اي ln ديال 1 بلس تي او كاري بلس ان كونستانت. ما تنساوش ان كونستانت حيت ما بغاوها البريميتيف ما عطاوناش لي بور. دونك هذه هي البريميتيف. دابا هذه بالنسبه لهاد لا ميثود اللي كنستعمل. نديرو الميثود ديالكم نتوما اللي كتستعملوا نتوما. دونك هادشي راه باين. دونك الميثود اللي تستعملوا غنبقى نخدم بالميثود اللي كتستعملوا. شحال من واحد يقدر ما يفهمش شنو تندير. اللي بغى يفهم هذا الميثود مزيان يرجع لي فيديو ديال مكامله بالاجزاء راه كتبقى بالعربيه بالنسبه لدريه البكالوريا، وهذا لكم حتى نتوما في البدايه وريتكم الطريقه كيفاش شرحتها بالتفصيل. دونك انا ما غنستعملش هاد لا ميثود، نستعمل لا ميثود ديالكم تدير. نتوما كتستعملوا البيس والمهم. دونك البيس دونك هنا الالين هي اللي سابقه. دونك او هي الالين. دونك اون بوز او هي الالين دو تي. هادشي اللي كديروا نتوما. كديروا في بريم هي تي سور 1 بلس لو تي او كاري. دونك سا سامبليك. دونك اي بريم نديرو الشقاق هي 1 سور تي. هنا الاصليه لقينا قبيله الاصليه غران في هادي بوتي في بريم. دونك الاصليه ديال هادي قلنا الشق ديال هادي 2 تي يعني ضربنا جوج وقسمنا على جوج. دونك هي عطاتنا هي 1 دومي اي بريم على اي هي موان 1 سور اي هي موان 1 سور 1 بلس تي كاري. هذه هي الاصليه اللي لقينا قبيله صافي. راه وريتكم قبيله كيفاش لقيناها. دونك هنا كنديرو اي فوا في. دونك اي ايكال تنضربو اي فوا في سا فوا سا اللي هي موان ln دو تي سور 2 فاكتور دو 1 بلس تي كاري بريميتيف موان لانتيغرال ديال هادو اللي جداد اي بريم في موان لانتيغرال دو اي بريم في موان مع الموان بعدا غتعطي بلس نخرجوا واحد لواحد على جوج. هادي غتخرج بلس 1 دومي شنو غتبقى 1 سور تي فاكتور دو 1 بلس تي او كاري فوا دي تي. وهذه قلنا راه هي اف دو تي وتكملوا كما درت قبيله. هذه هي اف دو تي.
اللي درنا لها ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل. دونك هذا هو ليكزيرسيس ديالنا، اكزيرسيس 4. نتمنى يكون مفهوم. دونك ندوز ليكزيرسيس 6 حيت 5 راه ديجا درتو، رجعوا لي راه ديجا شرحته.